بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بجميع الإخوة المتابعين تاع قناة ليكسبير مرة أخرى في فيديو جديد. دائما في لو كونتكست نتاع لا فيسكاليتي ماروكان، وبالتحديد في الدرس نتاع لياس لامبو سور لي سوسيتي، غادي نشوفو لو تخوازيام اكزرسيس كوريجي اللي غادي يكون هاد المرة على لا بارتي نتاع لا ليكيداسيون، يعني نتاع لو بايمون نتاع لياس. La société anonyme Activity SA, spécialisée dans le commerce des accessoires d'entraînement et des articles de sport, a été créée en 2010. L'analyse des comptes de produits et charges de la société pour les deux exercices 2015 et 2016 fait ressortir les éléments donnés dans le tableau suivant. Donc, à les éléments. Donc, la société anonyme Activity. La spécialisation ديالها هي la vente نتاع les accessoires d'entraînement ou les articles de sport. قالوا لنا هاد لا سوسيتي كانت لا كرياسيون تاعها في 2010 و l'analyse ديال CPC نتاعها pour les deux exercices 2015 و 2016 هو هذا. عندنا les ventes اللي القيمة ديالهم في 2015 12 مليون و 340 ألف، في 2016 14 مليون و 542 ألف. Produits accessoires في 2015 327 ألف، 2016 595 ألف. Produits financiers imposables 67 ألف في 2015 وفي 2016 103,400 etc. إلا لاحظتوا هنايا ليكزارسيس ديجا لوبجيكتيف ديالو ماشي باش نعرفوا كيفاش نديروا لي ريانتيغراسيون و لي ديدكسيون، لحقاش ديجا عطينا لو ريزولتا كونطابل محسوبه وقالوا لنا لي برودوي لي نون امبوزابل و لي شارج نون ديدكتيبل عطاونا القيم ديالهم، يعني هما داروا ديك الخدمه ديال لي ريانتيغراسيون و لي ديدكسيون ديجا داروها وعطاوهم لنا موجودين، يعني محسوبين. يعني سي با لا بان باش نديرو حنايا لي ريانتيغراسيون و لي ديدكسيون، كلشي معطينا، دونك كلشي دوني. ولكن لوبجيكتيف نتاعو هاد ليكزارسيس هو كيفاش نديرو لا ليكيداسيون ولا لو بايمون تاع لياس. داكشي علاش شفنا كاين جوج ديال لي زيكزارسيس 2015 و 2016 هادي نتلاقاو بلا ما 2015 غادي نتلاقاو ديفيسيت باش نعرفوا كيفاش نتعاملوا معها وكيفاش نديروا لها لامبوتاسيون في ليكزارسيس 2016. Au cours de l'exercice 2015, la société a versé des acomptes provisionnels de 48 600 dirhams. Donc, 2015, la قيمة تاع les acomptes اللي فيرساتها la société هي 48,600 درهم. Travail à faire, procéder à la liquidation de l'impôt au titre des deux exercices. Donc, هذا هو le travail à faire نتاعنا، يعني هذا هو l'objectif نتاع l'exercice، هو باش نديرو la liquidation ولا le paiement نتاع l'IS بالنسبة l'exercice 2015 و 2016. نشوفو لو كوريجي. دونك نبداو بلا بارتي الاولى اللي هي لا ليكيداسيون تاع لامبو، لي ليكيداسيون ولا لو بايمون نتاع لامبو بالنسبه ليكزارسيس 2015. دونك لو ريزولتا كونطابل ديال 2015 عطاوها لنا محسوبه. الا ولينا لو تابلو في لينونسي نتلاقاو بلا ما قالوا لنا كاينه ريزولتا كونطابل نتاع 253 الف درهم، هي هذه. دونك ديجا محسوبه. وقالوا لنا بلا ما عندنا برودوي نو امبوزابل توجور بالنسبه ل 2015، برودوي نو امبوزابل 917,000 درهم، وشارج نو ديدكتيبل هي 52,000 درهم. دونك هنايا خص دائما نفهموا مزيان علاش كنقصوا علاش كنزيدوا. اول حاجه كيفاش كنديروا نحسبوا ريزولتا كونطابل، نهضروا على لو ريزولتا كونطابل كنديروا توتال برودوي موا توتال شارج، يعني كنقبضوا لي برودوي نتاعنا وكنقصوا منهم لي شارج. هذه هي لا فاصون de calcul ديال le résultat comptable. في l'exercice قالوا لنا بلا ما parmi les produits نتاع
لونتربريز هادي عندنا دي برودوي نو امبوزابل، يعني ما نحسبوش عليهم الياس، ما داخلينش في لو شون دابليكاسيون تاع الياس. وقالوا لنا كاين دي شارج نون ديدكتيبل عاوتاني، يعني دي شارج ماشي ادمي في لا ديدكسيون نتاع الياس. يعني بما اننا لو ريزولتا كونطابل درنا توتال برودوي موان توتال شارج، وعندنا دونك يعني قبضنا لي برودوي ونقصنا منهم لي شارج، وقالوا لنا بلا ما كاين باغمي دوك لي برودوي كاين دي برودوي نو امبوزابل اللي القيمه ديالهم هي 917000. دونك بما ان هاد القيمه هادي راها ماشي امبوزابل، دونك il suffit de la déduire. دونك تو سامبلومون غادي نقبضوها ونقصوها من لو ريزولتا كونطابل. داكشي علاش نقصنا لو برودوي امبوزابل اللي كانت القيمه ديالو في لي برودوي باردون نو امبوزابل اللي كانت القيمه ديالهم 917000 درهم في 2015. بالنسبه سي لا ميم لوجيك بالنسبه لي شارج نون ديدكتيبل. قلنا ريزولتا كونطابل كتساوي لنا توتال برودوي موان توتال شارج، دونك قبضنا برودوي نقصنا منهم لي شارج. وبما ان عندنا باغمي دوك لي شارج دي شارج نون ديدكتيبل، دونك ماشي ادمي من لا ديدكسيون، يعني خص نردوهم في لو ريزولتا باش نحسبوا عليهم لامبو حتى هما، لحقاش ماشي ديدكتيبل. داكشي علاش زدناهم هنايا 52000 درهم. دونك عطاتنا لو ريزولتا فيسكال هي ناقص 612000 درهم. دونك سي ان ديفيسيت بالنسبه ليكزارسيس 2015. Il s'agit d'un déficit fiscal. L'impôt sur les sociétés est nul, donc l'entreprise acquittera la cotisation minimale. Donc هادشي اللي كنا دائما كنعاودولو من كتكون عندنا لو ريزولتا فيسكال ديفيسيتير، دونك لا سوسيتي ما تقدرش تحسب لياس لحقاش لو ريزولتا ديجا ديفيسيتير. دونك لامبو سور لي سوسيتي كيكون نول، ولكن دائما ديك لا كوتيزاسيون مينيمال داك لو مينيموم خصها تخلصو، خصها تفيرسيه لليتا. لا باز دو لا كوتيزاسيون مينيمال غادي تساوي لنا 12 مليون و 340 الف زائد 327 الف زائد 67 الف، عطاتنا 12 مليون و 734 الف درهم. شنو هما هاد القيم؟ القيمه الاولى جبناها من لي فونت نتاع 2015. القيمه الثانيه كذلك كنهضروا غير على 2015، من بعد غادي نشوفوا 2016. برودوي اكسيسوار الى وليتو لينونسي تلقاو في لو طابلو 327000 بالنسبه لي برودوي اكسيسوار نتاع 2015. وكذلك لي برودوي فينونسي امبوزابل تاع 2015 67000 درهم. توتال عطانا 12 مليون و 734 الف درهم. دونك لا كوتيزاسيون مينيمال كنعرفوا باش بلا ما خص نضربو في لوطو نتاع 0.5%. 0.5% نضربوها في 12 مليون و 734 الف، عطاتنا 63670 درهم. دونك هذه هي لا كوتيزاسيون مينيمال نتاع لا سوسيتي اكتيفيتي اس ا بالنسبه ليكزارسيس 2015. دونك لامبو دو اي دونك 63670 لحقاش قلنا بلا ما l'impôt sur les sociétés est nul, donc la société a تخلص la cotisation minimale اللي هي 63670 درهم. Elle sera payée après déduction des acomptes provisionnels versés au cours de l'exercice 2015. يعني l'impôt يعني la société par exemple إلا كنا نحسبوا واحد l'impôt إلا حسبنا l'impôt ديال 2015 راه ديجا لا سوسيتي او كور دو 2015 راه كانت دارت دي زاكونت بروفيزيونال، يعني عطات تسبيقات للدوله على كل 3 شهور كانت تفيرسي واحد لاكونت للدوله. وفي التالي ديال العام يعني في التالي ديال ليكزارسيس باغ اكزومبل 2015 كدير الحساب ديالها وكتشوف الا كان داك لامبو كبر من دوك لي زاكونت بروفيزيونال، دونك هذه تبقى هي تسال الدوله وغادي دير لامبوتاسيون تاع داك ليكسيدون في لي زيكزارسيس اللي جايين. الا كان العكس يعني الا كان دوك المونطون تاع دوك لي زاكونت لي فيرساتهم قل من لامبو ايفيكتيف اللي خصها تخلصو، هنايا داك لو غوليكا اللي راه تسالو الدوله خصها تفيرسيه او بلو تار لو 31 3 ليكزارسيس سويفون، يعني في هذا لو كا في لو 31 3 2016. دونك فوالا l'impôt effectif correspond à la cotisation minimale بالنسبة l'exercice 2015 اللي هو هذا 63670. وقالوا لنا في لينونسي بلا ما لا سوسيتي فيرسات لي زاكونت بروفيزيونال au cours de 2015 اللي القيمة ديالهم 48600 هي هذه.
داكشي علاش غادي نديرو l'imputation تاع لي زاكونت بروفيزيونال على لامبو افيكتيف اللي هو لا كوتيزاسيون مينيمال. عطاتنا واحد ليكسيدون ديال 15070 درهم. هاد لو غوليكا هذا هو اللي خص تفيرسيه لا سوسيتي او بلو تار لو 31 3 2016 لحقاش لامبو افيكتيف كبر من دوك لي زاكونت بروفيزيونال اللي دارت لهم لو فيرسمون او كور دو ليكزارسيس 2015. La société acquittera également les acomptes provisionnels au cours de 2016. Ceux-ci sont calculés sur la base de l'impôt dû au titre de l'exercice 2015. Donc, دائما la société قلنا verser des acomptes provisionnels au cours d'un exercice donné, un exercice noté N. وفي لا فان في لا كلوتور ديال ليكزارسيس كدير الحسابات ديالها وتشوف واش هي خصها تزيد للدوله ولا هي راه تسال الدوله ومن بعد كدير لامبوتاسيون لي زيكزارسيس اللي جايين. دونك هذه دائما داكشي علاش لا سوسيتي ادفيرسي لو غوليكا اللي قلنا و ميم طون خصها تفيرسي دي زاكونت بروفيزيونيل او كور دو 2016 يعني كيكونوا بمثابه تسبيق بالنسبه ليكزارسيس 2016 حتى لا كلوتور ديال 2016 ودير عاوتاني الحسابات نتاعها. دونك باش وكيفاش كدير تعرف هاد لو مونطون تاع لي زاكونت بروفيزيونيل كتبازا على لو ديرنيي امبو يعني لي زاكونت بروفيزيونيل تاع 2016 غادي نحسبوهم على لامبو اللي كان افيكتيف في 2015 اللي لقيناه المونطون تاع لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك فوالا لو مونطون دو شاك اكونت كوريسبون ا هاد لو مونطون هذا هو لامبو افيكتيف اللي كان لو مونطون تاع لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك غادي نقبضوا هاد لو مونطون ونقسموه على 4 لحقاش لونتربريز كتفيرسي هاد لي زاكونت 4 ديال المرات. دونك نقسموه على 4 عطانا 15917 درهم فاصله 5. كنديروا لارونديسمون لو ديرام سوبيريور عطاتنا 15918 درهم. دونك هذا هو لو مونطون اللي غادي تفيرسيه chaque 3 mois la société l'État. Donc هذا هو لو تابلو نتاع لي زاكونت بروفيزيونيل. دونك لاكونت نيميرو 1 لو مونطون هو هذا دائما كيكون نفس لو مونطون. لو ديرنيي ديلي هو لو 31 مارس 2016. دونك هذا هو لو ديرنيي ديلي اللي خصها تحترمو. كذلك لو دوزيام اكونت لو ميم مونطون. لو ديرنيي ديلي هو لو 30 في لو موا 6. Le troisième acompte le même, le 30 le mois 9, ou le dernier acompte, le quatrième, le même montant, le 31/12/2016. Donc, les acomptes provisionnels, l'exercice 2016, l'entreprise, ou la société, tu verses l'État, ou tu as les délais de paiement. Ou qu'on a, les acomptes provisionnels, par exemple, de 2016, basé sur l'impôt effectif de 2015, lesquels هو لو مونطون تاع لا كوتيزاسيون مينيمال اللي هو 63670 درهم في هذا لوكا. نشوفوا maintenant la liquidation de l'impôt au titre de l'exercice 2016. Le résultat fiscal هي قلنا le résultat comptable الى ولينا لينونسي غادي نتلاقاو لو résultat comptable نتاع l'exercice 2016 هي 1,276,000 درهم. دونك هي هذه. وقالوا لنا بلا ما لي شارج نون ديدكتيبل هما 670,000. دونك نون ديدكتيبل خصنا نردوهم لحقاش حتى هما خصنا نحسبوا عليهم لياس. وقالوا لنا كذلك لي برودوي نون امبوزابل هما 98,700 درهم. دونك نون امبوزابل دونك ما داخلوش في لو شون دابليكاسيون نقصوهم. عطاتنا ان ريزولتا فيسكال نتاع 1,847,300 درهم. Ce résultat ne prend pas en considération le déficit réalisé au cours de l'exercice 2015. Le déficit de 2015 sera imputé sur le bénéfice de 2016 car il s'agit d'une charge déductible. Donc, l'exercice 2015 a le déficit, يعني كانت le résultat fiscal négatif. Mais quand le résultat fiscal négatif, par exemple, dans l'exercice 2015, كنديروا لها l'imputation sur le bénéfice de 2016 لحقاش كنعتبروا هذا le déficit une charge déductible بالنسبه l'exercice léger. Donc هي la remarque. La remarque c'est très importante نعقلوا عليها. L'imputation du déficit se fait à hauteur du bénéfice fiscal. Elle doit porter d'abord sur la partie hors amortissement étant donné que le report de cette partie est limité dans le temps 4 exercices
tandis qu'aucune limitation n'est prévue pour le report des amortissements. Donc l'imputation تاع le déficit اللي كان عندنا par exemple في 2015 غادي تكون نديرو l'imputation على 2016 ولكن خصنا نفرقوا ما بين partie amortissement و partie hors amortissement لحقاش لا لوا كيقول لك بلا ما لا partie hors amortissement l'imputation ولا لو report ديالها كيكون ليميتي على 4 سنين. يعني الا كان واحد ليكزارسيس ديفيسيتير هاد ليكزارسيس ان باغ اكزومبل كتقدر هاد لو ديفيسيت دير له لامبوتاسيون في ليكزارسيس 1 بلس 1 بالنسبه لا بارتي اور امورتيسمون 1 بلس 1 1 بلس 2 1 بلس 3 et 1 بلس 4 فوق 1 بلس 4 صافي كيولي اوبسوليت هاد لو روبور دونك ما تقدرش دير له لامبوتاسيون يعني كيولي اكسبيري. بالنسبه لا بارتي تاع لامورتيسمون ما عندهاش ليميتاسيون يعني واخا يكون عندك واحد لو ديفيسيت تقدر دير له لامبوتاسيون في لي زيكزارسيس اللي جايين و كال كو سوا لو نومبر ديال لي زيكزارسيس يعني ما كانش ليميتاسيون. داكشي علاش خص نفرقوا ما بين ديفيسيت او امورتيسمون و ديفيسيت امورتيسمون باش نبداو لامبوتاسيون تاع لو ديفيسيت او امورتيسمون لحقاش هو اللي نخافو باش انه تفوت 4 سنين وتكون مازال ما كملت ديك لا بارتي ومن بعد عاد نديرو لامبوتاسيون تاع لا بارتي امورتيسمون لحقاش ما كانش ليميتاسيون في لو طون. ديفيسيت اور امورتيسمون هذه هي لو ريزولتا ديفيسيتير اللي لقيناها في 2015 باش نقصوا منها خصنا نقصوا منها لا بارتي امورتيسمون باش تعطينا ديفيسيت اور امورتيسمون. دونك الا ولينا لي نونسي نتلاقاو بلا ما دوتاسيون او امورتيسمون في الطابلو كانت 82000 درهم بالنسبه ليكزارسيس 2015. دونك نقبضوا لو ديفيسيت هو هذا نقصوا منه لا بارتي امورتيسمون نحصلوا على ديفيسيت اور امورتيسمون اللي القيمه ديالها 530000 درهم. من بعد كنديروا امبوتاسيون دو ديفيسيت اور امورتيسمون و امبوتاسيون دي امورتيسمون كنبداو قلنا باور امورتيسمون لحقاش هو لي ليميتي دون لو طون عاد كنمشيو لي زامورتيسمون لحقاش ماشي ليميتي دون لو طون. دونك لو ريزولتا اللي حسبناها هي هذه ديال 2016 وقلنا بلا ما الديفيسيت نتاع 2015 راه شارج ديدكتيبل. نقبضوا لو ريزولتا فيسكال 2016 ونقصوا منها قلنا نبداو بلا بارتي اور امورتيسمون هي هذه 530000 دونك نقصوا منها هاد 530000 عطاتنا 1,317,300 درهم وزيدوا نقصوا منها كذلك لا بارتي امورتيسمون هي 82000 درهم هي اللي راها في الطابلو دوتاسيون او امورتيسمون بالنسبه ليكزارسيس 2015 عطاتنا 1,235,300 درهم. دونك لو ريزولتا فيسكال امبوزابل هي هذه 1,235,300 درهم. هذه هي لو ريزولتا فيسكال امبوزابل بالنسبه ليكزارسيس 2016. فوالا هذه هي لو ريزولتا بالنسبه لو ريزولتا فيسكال بالنسبه ليكزارسيس 2016. دونك لياس تو سامبلومون نضربو في لوطو 1,235,300 درهم في 30% عطاتنا 370,590 درهم. دونك هذه هي لياس. نحسبوا كذلك لا باز نتاع لا كوتيزاسيون مينيمال دو لا ميم فاصون كنقبضوا لي فونت كانوا عندنا 14,542,000 درهم بالنسبه 2016 كذلك لي برودوي اكسيسوار في 2016 وكذلك لي برودوي فينونسيي امبوزابل اللي القيمه ديالهم 103,400 درهم في 2016. دونك هذه هي لا باز ديال لا كوتيزاسيون مينيمال في 2016 15,240,400 درهم. دونك لا كوتيزاسيون مينيمال كنضربوا لا باز في 0.5%. دونك ها هي لا باز ضربوها في 0.5% عطاتنا 76,202 درهم. كما كنلاحظوا لا كوتيزاسيون مينيمال بالنسبه لهاد ليكزارسيس صغر من لياس. دونك لياس هي لامبو اللي هادي l'entreprise ou la société ça trace. Donc le montant de l'IS est plus élevé que celui de la cotisation minimale. Donc l'impôt dû et donc correspond au montant de l'IS اللي هو 370,590 درهم. On va procéder de la même manière, on va imputer les acomptes provisionnels tout d'abord. كنقبضوا le montant نتاع l'impôt dû اللي هو هذا وكنديروا l'imputation نتاع les acomptes provisionnels اللي فيرسيناهم هما هادو بالنسبه للexercice 2016 فيرسينا هاد لي زاكونت. دونك
من بعد ما نديرو لامبيوتاسيون غادي نحصلو على هاد لو مونطون تاع 306920 درهم. ولو مونطون تاع لي زاكونت بروفيزيونيل اللي غادي نفيرسيوهم في 2017 قلنا توجور باش نحسبوا لو مونطون تاع لي زاكونت بروفيزيونيل كانت بازاو على لو ديرنيي امبو effectif du نتاع لا سوسيتي. هنا لامبو دو اللي حسبناه لقيناه كيساوي لنا 370590 هو هذا. كنقسموه على 4 باش يعطينا لو مونطون نتاع شاك اكونت بروفيزيونيل لحقاش كنفيرسيوه على 4 عطانا 92647.5. كنديرو لاغونديسمون لو ديرام سوبيريور عطانا 92648 درهم. دونك لي زاكونت بروفيزيونيل غادي يكونوا على هذا الشكل. لو ميم مونطون غادي نديرو لو فيرسمون كل 3 موا. خصنا نرمو لو ديلي. دونك لو ديرنيي ديلي تاع لو بايمون تاع لو بروميير اكونت بروفيزيونيل اللي لا فالور ديالها 99648 درهم هو لو 31 3 2017. لو دوزيام اكونت لو ميم مونطون لو 36 2017. Le troisième compte, le même montant, le 39 2017. Ou le quatrième et le dernier compte, le même montant, le 31 12 2017.